الوصيفه زوينة يا الغزالات. شوفوا كيفاش دايرة، غزاله ومعيلكه فنه، وغتجربوها وغتردوا عليا الخبر. يلا ندوزو للمقادير. الغزالات هنا عندي 3 الكيسان ديال ال force، عندي هنا الزيتون الخضر والزيتون الكحل مقطع، عندي هنايا ما كاملش نص كيلو ديال الكفتة، عندنا فليفله خضراء وفليفله صفراء وفليفله حمراء مشكلة، عندنا هنايا معلقه ديال العسل، قزبر ومعدنوس. السر ديال هاد الطبخة هادي العطريه ديال الحوت، الزيت والصويا. نبداو اول بالعجينه حتى خاصها تبقى واحد الساعة، عاد ندوزو لتحضير الحشو ديالها. غزالات الكتكوتات دابا غادي نديرو العسل. الناس سمحوا لي ما قلتش لكم نديرو الصفار ديال البيض مع العجينة. ها هو البنات، طبعا البنات الملح، نغطيها. الا كانت عندكم بلاستيكه ديال اللي كديروا فيها اللحم ولا هذا، سدوا عليها مزيان وخليوها ساعة. من بعد ساعة ان شاء الله نرجع لكم ونرجعوا للعجينه. ودابا اجي نمشيو نديروا الحشوه ديال البسطيله ديالنا. هذه غادي نخليوها ندخلوها للفران، ما تشعلوش، غير دخلوها باش تسخن باش تطلع. صافي البنات سالات، انا حيدت العجينة، انا خرجتها. غادي نقرصها بحال هكا، غادي نخليها هانتوما البنات. نجيبو الاخرى حتى هي، هانتوما الغزالات. ما كاينش شي حاجة اخرى، كاين انت والدار، كاين شي حاجة اخرى ولا كاين جوج حوايج اللي كاين ربي يخلق، وانت والدار فقط. صافي البنات، خليها واحد شوية ترتاح، ومن بعد عاد نسرحها ونرجع ليها. خاصكم ديروا لها بحال هكا. دابا انا غادي نقطعها. غزالات، هاي الحشوه ديالنا. هانتوما الغزالات هكا نبقاو على هاد الطريقة هادي بحال هكا. غزالات كيف ما وريتكم الطريقة الاولى بقيت ماشية عليها. دابا درت واحد شوية نسكافيه مع الصفر ديال البيض. صافي، وندخلها الفران لمدة ساعة وردوا ليها البال. الغزالات دابا انا غادي ندخلها الفران على درجه الحرارة 180، نخليها ساعة تتقرمل وطيب على راحتها، وقابلوها البنات. وملي تكمل ان شاء الله نرجع لكم. غزالات ها هي سالات معنا الوصفة ديال اليوم. شوفوا البنات، شوفوا كتجي زوينة وغزاله البنات، جربوها وردوا عليا الخبار. شوفوا نقطع لكم واحدة اخرى. شوفوا البنات، شوفوا كيفاش كتجي معيلكه. جربوها البنات وردوا عليا الخبار. كنشكركم بزاف على التعاليق والمشاركة. مع السلامة.